مسلحين هون. عم بضرب في مسلحين، نحن مسلحين، طلع كلياتنا مع مواريد. مسلحين. مسلحين نحن، يصير رجال على الجبهة، يروح على الجبهة يصير رجال. مسلحين ولا مصلحين؟ يروح على الجبهة يصير رجال. ما يجي لنا نحن مدنية، مدنية نحن ايش في حوالينا؟ ايش في؟ طلع خرب بيتنا تفرج. هذا مو معقول، مسلحين. هذا مو معقول واحد سوري يضربه. يضرب سوري، هذا مجرم هذا. هذا يا جايبه من جهنم يا من حزب الله يا من ايران، مستحيل. هذا مجرم هذا، هذا مو رئيس هذا. الله يلعن انتخابه، الله يلعنه. كل شيء انتخابه خاين. لا تفرج. ايش فينا احنا؟ ايش وين؟ فرجيني، فرجيني عسكري. هذا ضرب بشر هذا. هذا بيت ضرب بشر. طلع بيت ابو رياض تفرج كله. هذا ضرب بشر، حرب يا اكبر دمرت. على ايش؟ هذا ضرب المجوس. هذا ضرب بشر. فرجيها. والله كل شيء واحد عم يبصم له، والله بده يتحاسب. وحرام وحرام كل واحد بصم له، ان شاء الله بصم على رقبته كل شيء بصم له. بصم على دم السوري هذا. فرج. والله كل واحد عمال يساوي رئيس عليه، نحن هو بشار تاع الصرمايتنا. مجرم. هاي الشباب كلها بشار تاع الصرمايتنا. نحن صامدين. صامدين.